Adjoint. شوف، في بواكي راح بوزناد قبل la coupe, la CAN، راح juste la première semaine مور ما داروا صادي président. هذه باش يكون في علمكم من الشعب لما راحوا. ماشي راه غير البواكي. دار شويه ومن بعد لقى بلي بواكي هي المخيره، voilà. Non، خاطرش قبلها ما كانوش داروا stage، وين كان راح la Guinée، غانا. Non، نحكي، لا لا. ولومي. نحكي، لا لا، نحكي على بواكي، على Côte d'Ivoire، la CAN انا نحكي. ماشي 16، ما يهمنيش 16. خاوتي، l'équipe nationale كانوا حيباتوا في قريه اولمبيه، باش يكون في علمكم. هذا Côte d'Ivoire، هذاك ما حلبت البقره مساكن، ما عندهمش، راك فاهم. ما با ماش قريه اولمبيه، عيب لا تسميها قريه اولمبيه. ماشي قريه اولمبيه. ديكيات. ديكيات شو كانوا. ديكيات، صح، باش يكون في علمكم. وكاين روبورتاج موجود في يوتيوب دارتو قناه الهداف، شفتو بعيني، على الديكيات اللي كانوا حيبيتوهم، داروه mois de واقيل mois de fin novembre ولا début décembre، صح، تما ما كان شاليات فين كانوا يحطوهم؟ شاليات. شاليات. يقولوا، شوف، يقولوا، وعباك في الجزائر كي يقولوا عرف صح، يقولوا بلي بوزناد عيط لصادي، قالوا يا ودي شوف، قال له bordel كحل، impossible باش يجيك محرز يبات لك في ديكي، مستحيل. قالوا واش كاين؟ عطالو l'hôtel، قالوا كاين واحد l'hôtel قدام الستاد، قريب انتيك كلش، mais le problème في l'hôtel. واش به l'hôtel؟ قالوا l'hôtel شغل مرقد، مرحبا مرقد، راك فاهم. قالوا il faut négocier pour rénover l'hôtel. في شهر ونص نيغوسياو مع l'hôtel، ils ont dépensé 350 000 euros. وسفيان راح صادي، موراها راح صادي. راح صادي، سبع راح مراحل. صادي هو. شو، اسمحوا لي نكمل بك وكملهم انت، راح تعطي لهم معلومات واحد اخرين. Il a dépensé، la FAF، ما نقولوش صادي bien sûr، ماهيش من جيبو، la FAF dépensات 7 ملاير باش ترينوفي l'hôtel. هذه وحده. زوج، صادي وبوزناد il a négocié، اسمع مليح، الماكله، parce que هنا نعاودو نقولوا الماكله تاع طوغو. Il a négocié مع 4، يقولوا 4 ولا 5 grandes sociétés ivoiriennes في ال ravitaillement frais، يعني الخضر والفواكه واللحوم ومشتقاتها. نكمل لك. ومشتقاتها. هادو روح، ربعة vas-y. كانوا chaque jour يجيبوا ماكله frais، سما الماكله ماشي تاع البارح ولا زعما اللحم يتذبح عليه. الحوت من البحر يخرج يجي. صح. أيوة. هكذاك. C'est des camions، c'est des catering، voilà، c'est des camions اللي كانوا يجوا l'hôtel يبزعوا الماكله. النقطه برك واحده اخرى، انه l'hôtel complètement كله تحت تصرف المنتخب، يعني ما كانش واحد. شوف، رينوفاوه ب 7 مليار 350 mille euros، وزيد الكريه تاعو على عمده بواكي، يعني الوالي تاع بواكي. صادي ما وقفش، ما توقفش عند هذا الشيء. كراو le stade، ال stade اللي كانوا يونطرينيو فيه l'équipe nationale. هل تعلمون باللي ما كانش منتخب افريقي كان يونطريني فيه à part حنا؟ ممنوع. وكراو aussi l'équipe تاع l'entretien تاع le stade réplique وين كانوا يونطرينيو، كراو على عمده بواكي وين كانوا يونطرينيو، كراو l'équipe technique اللي دير l'entretien تاع الستاد هذاك gazon اللي يونطرينيو فيه، باش les entraînements يكونوا toujours يعني à jour ويكونوا les joueurs في حاله مليحه. En plus de tout ça، l'hôtel بعيد على الملعب اللي كنا نلعبوا فيه ب 15 دقيقه. في الاخر، نقطه اخيره، بعد ما لحقوا l'hôtel les joueurs، ونخلي capitaine ويكمل، يوسف عطال يويو دار story في انستغرام PS2، الا كان شفتوها، صح، ils ont acheté، يقولوا وقيل 10 ou 15 PS5 في هذيك العشيه les joueurs. جاب لهم 10 اللي 10 PS5. جاب لهم خمسه les baby-foot وجاب لهم 3 tables de ping-pong. Voilà، ال PS5، جابوا لهم les PS5 ب les manettes بكلش. تسمى بلا بال كي bon، هذه نساوها ما شافوهاش، mais لما حط عطال، ما هو عطال بالضحك، شايف شغل بالضحك حطها، كتب لهم PS2، بدا يضحك. شراو هذيك العشيه، هذيك يعني نقولوا عطال الحق دار la sieste تاعو، كي ناض il a trouvé un PS5 في la chambre تاعو. زدت غميتني سفيان، على بالك كما قال لك. في النهايه تروح للحبس. شوف، راني نحكي على اشياء، انا ما نقولش صحفي، عندي موقع الكتروني، عندي اصدقائي صحفيين، كابيتانو امير صاحبي، je le connais depuis longtemps، ناس اللي تحكي لك من الداخل شريكي، من الداخل. انا la FAF، حنا la FAF كي نروحوا نجيبوا les accréditations، ولا اسمح لي بك، كي نروح نجيب انا l'accréditation في la FAF، يا ناس، انا صالح باي عبود كان عندي رقمه، انا صالح باي عبود كنت نحكي معاه، وصالح باي عبود كشخص، وهذه شهادة لله نقولها، هو ناس ملاحه، وهاو هشام aussi تعامل معاه، تعاملنا معاه. صالح باي عبود هو شخص رائع خاوتي، c'est un type vraiment agréable. Tu demandes ولا des fois شغل des fois يكون عندنا retard في les accréditations ولا concernant الاخر، ناس ملاح، voilà. تفضل كابيتان وكمل. ال problème تاع بالماضي jamais كان problème technique، كان problème psychique. بالماضي شو كانت عنده la pression. بالماضي فتح عدة جبهات، جبهات مع الصحافة، مع ال terrain، مع الستاد، مع الدولة، الدولة وتير عليها، مع الكرسي، مع الطابلة، مع les microphones. تسمى كاع الناس ماشي ملاح في هاد البلاد à part هو المليح. هذه عفسه الاولى. عفسه الزوجه، بالماضي شغل هرب له، ما ولاش يحكي تكنيك، ما ولاش يحوس. كابيتانو، كابيتانو، خلينا من بواكي، عاود ولي لي برك الدوالا و l'affaire تاعو مع ما مسعوده مسكين شرف الدين عمارة وكيفاش هبط من الكار، احكيها. شوف، نبدا لك من قطر تماك، من قطر ضارب مع بالعمري وضارب مع بالليلي، parce que les deux joueurs كانوا يلعبوا في قطر، في القطر ال club هذاك قطر القطري هذاك. صح، علاش فيتو هذاك ال période كانت كورونا، ومن بعد l'équipe nationale دخلت في le stage، دخلت normalement دخلت le 23 ديسمبر، ومن بعد الى تشفاو عاودوا خرجوا بالليلي وبونجح وبالعمري، خرجوا لعبوا مع les clubs ديالهم وعاودوا دخلوا لل stage هذاك الا شفيتو. صح، تماك بالعمري كي كمل الماتش تاع قطر القطري قالوا لازم تدخل لل stage directement، قالوا ما ديرش. بالماضي بالعمري كانت عنده مرتو تماك، هو بالليلي في زوج كانوا عندهم نساهم تماك باش كانوا يلعبوا تماك. بالعمري قالوا عطينا ندخلوا للدار، قالوا نشوف للدار كش ما يحتاجوا وندخل العشيه. قالوا non، قالوا تدخل دوكا sinon نراديك، ما تروحش معايا Coupe d'Afrique. voilà، كي دخل بالعمري قال له كيفاش الشيكور ديالك راهو في période تاع كورونا، راهو في دبي، مازال même pas ما جاش، وانت راك تقولنا حنايا 5 minutes ما خليتناش ندخلوا. هادي un، deux، l'équipe nationale راحت retard للكاميرون على خاطرش كانوا يستناو في السي محرز. Normalement كانوا راحوا. باش يكون في علمكم، نعطيك واحد لهنا، نزيد لك واحد، نعطيك واحد détail تاع 2 secondes وكمل. طيارة خاوتي 7 سوايع قعدت تستنى في l'aéroport على محرز، باش يكون في علمكم، هايلك 7 heures، ça veut dire les joueurs تاع الجزائر لحقوا ومحرز مازال ما لحقش، parce que الطيارة تاعو كانت جاية من دبي. كمل. صح، راحوا تماك. ومن بعد كي تكمل كاع parce que دوالا هي المهزلة الكبيره، ومن بعد في دوالا راح نحكوا لكم كيفاش les joueurs شراو البيات تاع الطياره، باش يكون في علمكم، راح تشوفوا واحد المهازل. هادو لم يدافعوا على بالماضي. روح كمل، كمل كابيتان. ما تخلص Coupe d'Afrique قبل ما تليمو. قبل ما يتليميناو كانوا شاريين les billets، voilà، تفضل. من بعد كي راحوا للدوالا اصلا، بين واسمو بين مام سعودة كيما قلت انت وبالماضي ما كانتش كاع bien، خاطر بالماضي كان حب زطشي يقعد. مام سعودة واللي كان يفرح، اللي كان يحفر لما مسعوده واحد يسموه لابدي. باين باين. هاي والله، هاي والله، هاي. باين، bon. سموه ماشي problème. ودوك هادو لا نحكوا عليهم، راهم يحفروا لصادي زيد. bon، انا نقول ال manager السابق، ال manager السابق هذاك كانت عنده rôle او يحكي في les chaînes télévision باللي هو كان مع جمال وكذا وكذا ويضارب ويعس في les joueurs وكذا وكذا. bon، كاين un joueur، كاين سليماني جاي يقصر مع لابدي، ما باش قال له هذيك الكلمة هكذا، قال له شوف، c'est la première la dernière fois جيت تتصرني، قال له روح شوف واحد اخر قود له. وهو كان يتغاضى على العديد من الاشياء. هذا ال manager السابق كان يتغاضى على العديد، كانوا les joueurs يخرجوا من stage وكان يخبي عليهم. وكاين بزاف عفايس خبى عليهم، وهو اللي كان يدير rapport بالماضي على les chaînes télé، les plateaux لم يحكوا فيك، هو اللي دخل problème تاع الصحافة مع بالماضي، يجيب له بلي un rapport détaillé. على بالك سفيان قواوي يحكي على بالماضي في فيسبوك، يجيب هكذا كون سفيان قواوي، من بعد يجي يقول لهم c'est qui سفيان قواوي، c'est qui سفيان قواوي. هذه المعلومه دوك اللي قلتها، خليني نزيد ندير لك. سفيان، واحد l'information باش ما ننساهاش. اصبح كمل لي، اصبر دقيقه، ندير لك تعقيب. والله نعطيك واحد l'information صغيره، 2 secondes. تشفاو نهار واحد la chaîne télé صورت التليفون تاع بالماضي كان يشوف الماتش تاع بن رحمه؟ النهار. صح. تماك بالماضي كان عنده فيسبوك، ال caméraman تاع النهار صور بالماضي الفيسبوك اللي utilisait. C'est pour ça اللي la fédération زعما دارت قضية attaqué في la justice وكامل. علاش؟ خاطرش كان يدير عنده فيسبوك مستعار كان يدور به. اي والله، في الاخرى تاع هذه تاع سفيان قواوي، c'est qui سفيان قواوي والكابيتانو، باش ناكدها لكم، عاودوا روحوا اليوتيوب، روحوا اليوتيوب، نهضر بالدليل، عاودوا ولوا les conférences de presse الاخرين تاع بالماضي، نفس الصحفيين يطرحوا الاسئله. انا حضرت deux conférences de presse، زوج، هشام حضرنا زوج. الزوج avant match، après. انا زوج، انا حضرت زوج تاع بالماضي تاع الميكرو كنت نتم. باش يكون في علمكم l'équipage، الفريق، الجماعه، كي ترفد يدك ما يعطوكش la parole. يخير معمر جبور، ايد قاسي، واحد تاع وكمال مهوي، كمال مهوي، parce que صاحب لابدي، voilà، كمال مهوي جماعتهم. الصحفيين par exemple، نعطيكم exemple، بيتكوفيتش، هشام اللي معنا posa له une question في conférence de presse، السعيد فلاق عطالو la parole: vas-y، parle. صافي، نحكي لكم عفسه تانيك باش ما ننساش. عبالكم باللي هاو كاين معنا واحد في هذا في الستة اللي رانا هنا، بلا ما نذكروا اسمه، يعرف يمات مرت بونجاح، تلاقاها برا، قالت له بون في اسمه فهذيك في ال barrage. على جال الفيسبوك. parce que les pages كانوا يحطوا les vidéos تاع بنيطو، كانوا يسبوا في بونجاح، ما convoquاش. ما convoquاش. بالك يدخل يحكي لكم ما حكاها لي، تسمع، قبل ما تصرى قال لي من les pages فيسبوك طاحوا على بونجاح، بالماضي ما داش باش يسكت الشعب. اكبر غلطه كي ما لعبش بونجاح في ال barrage. باش نكونوا واضحين، انا حضرت، قلت لك، باش يكمل بيب كابيتانو، les deux conférences de presse. انا في la conférence تاع الميكرو لا لا، في la conférence الاخرى رفدت يدي خاوتي، كنت حن poser له question ومقوده، شغل كنت حنضرب بواحد ال question شغل tactiquement، وعلى بالي بلي هذاك السؤال، bon، الحمد لله يا ربي، لو طرحته يحاوزني ولا يتضارب معايا، يكروشي معايا، وانا كنت حاب نكروشي معاه، ما نكذبش عليك، شغل كنت حاب نقول له posيت لك question ولا. خاوتي، ساعة وانا رافد يدي، السلام عليكم، ما كاش، ما تهدرش، كمل كابيتان، وهذه تعقيب على الصحفيين يخيرهم، زيد تفضل. كاين conférence de presse، كاين conférence de presse، je pense la dernière قبل ما نروحوا la CAN، sonna تليفون وكان agent sécurité تماك، sonna تليفون، même pas مو journaliste. ما هو جو، انا كنت فيها، ها تاع الميكرو، ها صح. ما كاش. انا كنت فيها تاع الميكرو والصرا les micros، باش نعاودو نقولوا لكم، les micros نداروا هذاك النهار parce que كان كاين problème في ال table de mixage تاع ستاد تاع براقي تاع ال conférence de presse. table de mixage، يا ايها الشعب، يا ايها الشعب اللي تحب تفهم، لو ما يكونش كاين table de mixage الصوت ما يوصل لكمش. ça veut dire واش كاين؟ دوك نفهمكم. شتو هذاك الميكرو الوحيد، هذاك اللي فيه الدويره حمراء، هذاك خيط يخرج من تم يطلع ال table de mixage، وال table de mixage تسير بي كاع les chaînes TV من الفوق. ça veut dire الخيوط ما تشوفوا. صح. تاع تريسيتي سفيان. كل كاميرا. كيما تريسيتي. كيما تريسيتي، voilà، شغل كيما تريسيتي، يلحق انتم ومن بعد يبعث لكم باش يجيكم الصوت. خاوتي، باش يجيكم الصوت تسمى ما تسبش الصحافه، الصحافة تخدم في خدمتها. ما كانش كاين table de mixage لما دخلوا. انا اسمح لي نكملهم، باش لازم نوضحوا الامور باش الناس تفهم. ما كانش كاين table de mixage لما دخلنا كصحفيين. bon، انا عندي موقع الكتروني تسمى tout va bien، ولكن les chaînes TV قال لك يا ودي ما كاش table de mixage، لازم تحط les micros. oui، حطوا les micros، هضروا مع صالح سي عبود، حطوا les micros تاعهم. كي دخل هو دار هذيك ال geste. تليفون اللي صونا ماشي تاع agent sécurité، تاع agent اللي شت تاع شت تاع شغل ماشي la garde rapprochée، شت اللي يمشوا معاهم، اللي يفتحوا البيبان et cetera، ينظموا الصحافه. Agent de la FAF صونا le téléphone. كي بدا يهضر على التليفون ناضوا ليه الصحفيين كاع نتم، قالوا له ماشي صح التليفون تاع الصحفي. من بعد قال لنا قال هذه في الماتش تاع الصومال، قال لنا عندي 5 سنين وحنا في même problème، il viendra le jour نروحوا نخليكم وتفكروني تقولوا هكذا وكذا، شغل طاح تاع شغل انا بلا بيا ما درنا كيما ماجر سوا سوا. كيما باجر. تفضل كمل كمل با capitaine. شوف سفيان، انت حكيت دوكا انت conférence de presse، نحكيو على التليفون par exemple. انت كي تروح conférence de presse، انت عندك site internet، لازم ترفد التليفون تبعث les déclarations في conférence de presse. ما تقدرش انت ما تيوتيليزيش التليفون ديالك. هذه un، deux، un caméraman عند او داير live مع la régie ديالو ولا مع ال réalisateur ديالو، هذاك لازم يحكي معاه، وراح لي ال signal، connexion نقصت، ما كانش عندي ال son ماشي. Un deux تسمع un deux un deux، اعطيني ال retour، كاين. اسمع اسمع، هاد الحفايس لازم يحكي في التليفون، ماشي c'est normal يوتيليزي التليفون هذا، سما ماهوش عيب ولا زعما mais حاجة عادية خاوتي. عادية عاديه، ما كاين ناس تصور، كاين ناس تصور بتليفون ب stabilisateur، يصور conférence de presse stabilisateur، voilà. وفي l'aéroport سفيان، كي صونا تليفون في l'aéroport، شغل عيب خو l'aéroport تقول له صونا تليفون، bien sûr هو live يحكي. ايه bien sûr هاد الحفايس. نكمل لك سفيان، شوف بالماضي problème ديالو شغل الحق واحد الدرجة تاع التعجرف، راح شوية اللهبال هذاك لحقت بيه زعما les locaux، زعما يكون عطال مع بالليلي، زعما يقصروا، تقول زعما تقول هكا كلمة نقولوها في الحومه شكوبي ولا هيا، يسمعها بالماضي هذاك يروح directement لصالح باي عبود، يقول له اسمع شكوبي، c'est quoi شكوبي؟ زعما يقول له non، الا سمع كاش كلمة يقول اي عفسه يتوسوس بالله ما عليه. نزيد عفسه واحدة اخرى، شوف نيفيتو كاع نروحوا لل stage تاع هذا le dernier من لومي، ومن بعد نروح لبواكي. بواكي هذا قاصد هذاك ما كانش يهضر كاع مع هو رئيس البعثة يا خو، او رئيس البعثة سما هو الشيف تماك، ماشي بالماضي. هو الشيف تماه. صح، هذاك كان يحكي معاه، من بعد يقول له où est le président de la fédération؟ عباك انا هذه source officielle، اسمع مش نحكي من تيري برك. عباك كان حب شغل يطيح من صادي قدام les joueurs. Oui. كان حب يدير له geste قدام les joueurs. وصادي ما كانش يبات معاهم في بواكي. صادي كان يبات في ابيجو. Voilà. وهو في كل virage يقول له. وزيد العفسة اللي زاد دوخت بالماضي، كي دا tirage au sort تاع Coupe d'Algérie، شكون اللي دارو؟ بن شيخ. تماك بالماضي ولا يصك. قال له من بعد، قال هذا قاصد، قال له est-ce que في l'Algérie كامل n'existe plus des anciens joueurs باش تجيب بن شيخ يدير tirage de Coupe d'Algérie؟ هو اللي هذه واش دخلك فيها؟ في الهداف يعرفوا. قال له l'ennemi numéro un تاع l'équipe nationale وتاع l'Algérie. Voilà. عادي. مع العلم انه بن شيخ للامانة jamais critiqua personnellement، critiqua اللعبه. حكي على اللعب. وبن شيخ jamais جبدو بالاسم. بن شيخ يديفوندي عليه والناس بزاف يا capitaine، وانت ماشي ما نقصروا في تويتر يا خو. هشام. Ça va، c'est bon، ça va خو. الله ربي. ولي لي الدوالا capitaine، ولي لي الدوالا والكار. لا لا لا، واش صرا dernièrement في Côte d'Ivoire، c'est pire على دوالا سفيان، باش ما ننساش. صح، نروحوا. حسن، دقيقه، حسن هذا قال لك خويا كنت مع هادو صحفيين كاع، حسن هادو صحفيين وكاع مقربين وكاع سفيان. كاع مقربين حنا شريكي، روح تفضل. كنا مع حسن يا خبط راسك. هذا. ثقة ثقة يا سفيان يا خويا الحمد. هادو ماشي اللي يهضروا لغة الخشب اللي تسمعهم اللعابة في التلفزيون. اه والله. هادو خاطئ يا اخو. وهذا هادو كانوا في بواكي وداروا تغطيات ويعرفوا وليد صادي ويعرفوا بالماضي en personne وتلاقاو بهم، وراك شايف، و les joueurs كاع يعرفوهم ونشوفوهم وعادي جدا. كمل كمل خويا. يا سفيان يا سفيان، كاين واحد شوف كان يديفونديو على les joueurs. والله يا سفيان كاين واحد les joueurs، قال واحد ال joueur ما نذكرش اسمه، قال ال journaliste، قال له est-ce que في l'Algérie vous avez des laptops؟ Est-ce que vous utilisez les laptops؟ هذا كاين joueur maigri، تسمى بالك ديفوندي على les joueurs هادو. Joueur يجي l'équipe nationale يدوني يصفق لك، ما تدونيش روح روح، ما كاش عفسه واحدة اخرى. شوف كابيتانو. كابيتانو، انا خاوتي، انتوما خاوتي، انا حنقول هذه بصح كابيتانو. دقيقة يوسف، كابيتانو، هذه ما تحكيهاش ها. دقيقة هشام، ما تحكيهاش. لو كان نحكي لكم وراكم خاوتي وما باش est-ce que كابيتانو هذه يعرفها ولا لا. لا، كان نحكي لكم على ال contrat تاع موبيليس كيفاش ديتورناوه في الطريق، الباسات ديتورنات، parce que il a شوف، اسمع مليح شنو نقول لك. بالماضي كان حيسيني مع اريدو، باش يكون في علمكم، ديتورنا في الطريق مع موبيليس 5 ملاير زيادة وخليها على ربي. ديتورنا في الطريق parce que لو كان سينيا مع اريدو كان حيصرى الزلزال في la FAF، راكم فاهمين؟ Sponsor officiel تاع l'équipe nationale شكون؟ موبيليس. Impossible تسيني موبيليس. وشحال سينيا مع موبيليس؟ باش نعطيكم le chiffre، 31 مليار لمدة سنه. اسمع مليح واش يقول العقد، ها نقولها لكم. العقد يقول باللي موبيليس تستعمل جمال بالماضي كصوره اشهاريه في عام كامل. Utilisation d'image pendant une année. نسحقوك نوتيليزيوك، دبر راسك خالص. في عام كامل جمال بالماضي دا 31 مليار على هذيك التصويره تاع اللي مربع يديه بستريكو كحل اللي كانت في اللافتة تاع موبيليس اللي شفتوها عند شركة موبيليس، سواء في باب الزوار ولا في les panneaux. وحضر معاهم événement واحد تاع تكريم عفسه هكا. يا سفيان. انا سفيان، سفيان. كمل. شوف، راح نعطيك واحد العفسة je pense jamais حكى عليها واحد. روح. عباك باللي روح روح عاود. فيديو. شوف. اصبر دقيقه، اسحاق قال لك الفيديو اللي داروا، الفيديو اللي داروا مع نزيد نعطيكم معلومه، نزيد نعطيكم عنده 100 معلومه. عنده 100 مليار contrat في 3 ans، سفيان. صح، عنده 100 مليار، في 100 مليار contrat في 3 ans. نعطيكم معلومة vraiment مقوده، موبيليس باعت 20 la puce 20 بالكوت ديفوار. يا اخي شفتوا في l'affaire تاع كوت ديفوار، ما كان شفتوها كي داو les supporters لكوت ديفوار. موبيليس باعت la puce 20 تاعها اللي يعني la vente تاع la puce 20، نحكي لك من الداخل شريكي، la vente تاع la puce 20 موبيليس خسرت 2 مليار اللي كان les supporters اللي راحوا لكوت ديفوار، chaque supporter كان يستقام entre 2200 et 2300 اورو. يا سفيان. خلي كابيتان يحكي لنا، سفيان، خلي كمل. كابيتان يحكي كابيتان. لنا. خلاص. سفيان. سمحوا لي. نعطيك واحد l'information دوخ دوكا، على بالك عباك باللي la fédération سينيات contrat مع سوناتراك على جال ال salaire تاع بالماضي. هذه باينه. صح، عباك باللي بالماضي عاود Juste ما جا صادي، اي والله. صح، عاود شوف les photos، انا ما عندي les photos كامل، لا تحب نبعثهم لك من بعد نبعثهم لك. عباك باللي بالماضي ما كانش يرفد اللوغو تاع التريكو اللي فيه اللوغو تاع سوناتراك، ولا ما بالكش؟ اه oui. قال ما نديرش publicité gratuite. Oui. كابيت تاع اديداس شراو يا خو مسطار في l'affaire تاع فرنسا. اديداس، l'affaire تاع اديداس، l'affaire تاع اديداس داو دراهم كحوله وكو. يا خو l'affaire تاع، شوف، l'affaire تاع اديداس راهم داروا، راحوا les inspecteurs في la fédération و affaire كبيرة كبيرة l'affaire بزاف. تاع اديداس normalement فيها كبيرة. الحبس هذيك. كبيرة l'affaire تاع اديداس، راهي في la justice، انا ما نقدرش نحكي عليها mais ما نحكوش l'affaire عليها. L'affaire تاع اديداس les immigrés عندهم les détails عليها. كاين واحد l'immigré عنده les détails عليها، وحكي قصرت معاه عطاني كاع les détails عليها. بالك في privé ولا نحكيها لك، بصح هكذا على العام l'affaire في la justice ما نقدرش نحكي l'affaire عليها. تاع اديداس مقوده، l'affaire تاع اديداس مقوده. كابيتان احكي لنا على الدوالة، واش صرا في المهم الدوالة؟ صرات فيها. واش صرا في الدوالة؟ و l'affaire تاع la cigale. سفيان، سفيان، خليه يحكي لنا من الدوالة، في الدوالة. يوسف، l'affaire تاع اديداس و l'affaire تاع la cigale تاع تونس، هاد الزوج les affaires مقودين. و l'affaire تاع كمل. L'entraîneur تاع l'équipe nationale féminine. Voilà، اي والله، اي والله. شوف سفيان، في stage ديالي الاخر هذا تاع بواكي. عباك شوف بالماضي des joueurs عايشهم في واحد la pression catastrophe. عباك كاين des joueurs كان يقول لهم هاد l'équipe nationale ديالي، انا اللي نحب نلعبو واللي ما نحبش ما نلعبوش. كان يقول لهم درت فيكم plaisir باش جبتكم تلعبوا في l'équipe nationale باش تسينيو des contrats وتبانوا، mais نتوما راكم تبهدلوا فيا. عبالك لحقت بيه كي يكونوا لحقت، ايه، لحقت بيه في ال deuxième mi-temps كامل، كي يدخل par exemple في الماتش تاع deuxième match مع لعبنا مع بوركينا، اي مع بوركينا. بالك تشوف في les vestiaires مخلطه مخلطه، يعيط على les joueurs، يضرب من كدا كدا. صح، نتايا كيما l'affaire اللي صرات له مع عوار، عوار في مور ال premier match c'était prévu عوار هو اللي يدخل deuxième match. عوار في les entraînements دار un tacle على محرز، بالماضي ناط قال كلمة ماشي شابه، قال سبوك شغل هكدايا، سبو في les entraînements. عوار ما ناض ليه، قال له coach، c'est la première، la dernière fois تهضر معايا هكذا. قال له la prochaine fois بالعامية تاعنا نضربك، تسمى ما نجوزها لكش. Alors ما كانوش يحكيو. صح، ومن بعد واش بعث له؟ بعث له عيسى ماندي، قال له انا ال coach قال لك بلي voilà troisième match راح تكون titulaire وراح نجيبك معايا conférence de presse ومنا وباش تبين وكذا كذا. هو بالماضي على بالو بلي la presse على بالها واش صرا بينه وبين عوار، تسمع بالو بلي la source تخرج. قال له الا روح تروماركي نتايا في l'entraînement la veille تاع الماتش تاع موريتانيا، تلقى حاكم عوار واحد 10 minutes في les entraînements هو يحكي معاه تماك individuel. وتماك في هذيك la séance تماك كان جا صادي باش يعطي سليماني هذاك المايو هذاك تاع 105. صح، وتماك صادي على بالو بلي بالماضي راه حب يدير le geste تماك. روح remarquer صادي خلى كي كانت la presse تصور، juste la presse كانت خارجه، راح لهم باي عبود باش يخرجوا، كملت 15 minutes هذيك اللي يعطوها لهم، راح خرج directement، تسمى باش ما يديروش geste قدام les journalistes. هكذا. و troisième match c'était la catastrophe خو. بالك واحد l'atmosphère داخل في les vestiaires ما تمسخرش. Il donne بعد يدير équipe كيما هذيك. هذه هي l'affaire واش صرا في بواكي. في دوالا مام مسعوده شغل بالماضي قال له ما عجبوش الحال في l'hôtel هذاك، في l'hôtel، و la fédération في ال période هذيك كانت faillite. مشومره. دورو déjà حتى داو سلفية باش راحوا جات privé من قطر. لا لا الاخر. لومي، ما كانش عندهم الدراهم تماك. كي راحوا لهذاك l'hôtel troisième étoile، هذاك l'hôtel شغل مغلوق، des chambres face des chambres، ما كانش هكذا jardin كبيرة وين يدوروا، ما كان والو، وكانت période تاع كورونا، شايف؟ تسمى ال joueur ما يخرج ما يبوجي والو. شغل psychiquement les joueurs كانوا كامل يستناو وقتاش يدخلوا، ما كانوش حابين يقعدوا حتى نهار في Coupe d'Afrique. ومن بعد كي حكيت على l'affaire هذيك تاع مام سعود، هذيك كانوا رايحين normalement يشوفوا واحد الماتش تاع les adversaires تاعنا. كانت معنا Côte d'Ivoire، شكون كان معنا؟ La Guinée équatoriale، كانت معنا ليون غيني. سيراليون. كان راح يشوف الماتش تاع la Côte d'Ivoire. جاي مام سعوده رايح مع زعما باش يشوفوا الماتش تماك. Je pense كان واحد من les représentants تاع la CAF تماك، يا فيرون موتسيبا هذاك الامين العام تاع la CAF، ولا je sais pas شكون اللي كان تماك اللي مسؤولية في الكاف. ما سعوده قال لنا هذيك هي ضربه وصرع، نروح نتحويسه مع بالماضي في القنيقنو هذاك ونشوفوا الماتش كامل. Et ben كي جاب الماضي لقى مام سعوده، قال له اسمع، قال له تخرج وما تروحش معانا. هبطوا من car. هبطوا من تماك. وزيدك عفسه واحدة اخرى، تما كانوا كاين équipe تاع la sécurité. ومام سعودة هبط و l'équipe تاع la sécurité كانوا يدخلوا على حسب واش سمعت، والمام سعود هبط قال لهم ما تدخلوش لوحدكم وراح، voilà. ومام سعودة تماك دار حوار لقناة خاصة جزائرية، شرشح بالماضي parce que journaliste شغل حكموا بزاف، قال له شو شافوا هكذا وحده برا وكامل، دار مع interview وشرشح بالماضي. ومن بعد هذاك le journaliste اللي كانت عنده شوية هكذا شغل كيفاش نقولوا ضامر. عمارة خاوتي. ضامر، قال له دي هذا ال journaliste قال له هاد les questions، قال له coach نحيهم، قال له خاطر هادو راح يضروك بزاف، قال له في مع الشعب، في مع الدوله، كثير على coach هذوك كذا. ايا نحاهم، جاز هذاك ال interview بلا هذوك les questions. بلا هذوك les questions. وكان طرح سؤال concernant les joueurs، يا ناس الخير، après le deuxième match اللي خسرناه مع هذاك اللي شعرو violet. الا كانت شفاو les joueurs موراها شراو les billets d'avion retour. La Guinée équatoriale. باش يكون في علمكم، شراو les billets d'avion retour parce que c'est impossible. Joueur juste après الماتش تاع Côte d'Ivoire يهبط l'aéroport يركب طياره، ما تقدرش تشري billet في 5 minutes, c'est clair. Ça veut dire les billets d'avion كانوا surtout ligne internationale. كانوا les lignes internationales، وراحوا كاع راحوا على زوج des lignes، زوج خطوط، استغفر الله يا ربي، ثلاث خطوط. ونقول لك شنو هما ثلاث خطوط: راحوا على اسطنبول، على فرانكفورت وعلى باري. Voilà، اللي ما لقاش على باري راح على فرانكفورت ولا على اسطنبول باش يدير l'escale تاعو ويبدل. هذيك الضربه كي راحوا هكذاك مخدومه من عند لابدي خو. Air Algérie ولات فارغه، البوينغ ولات فارغه، ما فيها والو. سفيان، هذيك الضربه مخدومه من عند لابدي باش يروح مع مسعود عشريكي. ايه، مخدومه من عند لابدي، ومن بعد خرج السيخونه جمال العزيز، قال لهم انا ما نتحكمش فيهم. كيف ما تحكمش فيهم؟ كيفاش un effectif او يهرب لك في وجهك تقول لي ما تحكمش فيهم؟ كيف تشري billet تاع طياره وانا ما على باليش؟ ونزيد لك. C'est grave. نزيد مور. مور الماتش élimination. مور الماتش عباك بالماضي، من الماتش تاع سيراليون درنا 0-0، ما حكاش tactique حتى démissionna ولا كيحوزوه كنت jamais يحكي tactique، عارف غير يattaquer، clasher. سفيان. يقول يبعد على روحه، راك فاهم. هشام. في رمضان يقول حطيت ملف ثقيل، زعما يطمع في الشعب يا خو، راك فاهم. هذيك كان هذيك، شوف، ملف ثقيل. هذيك على بالي بها تاع ملف ثقيل، نعطيها لك ب les détails. بالماضي تلقى مع واحد ال journaliste يخدم في قطر وعنده une chaîne électronique، une page Facebook. بالمنور. لا لا، مش لا لا، الاخر اللي يدير نواظر اللي وين وين؟ موقع. فؤاد اسماعيل، وين وين؟ فؤاد اسماعيل. اسماعيل، اسماعيل. فؤاد اسماعيل. صح. اسماعيل، ماشي وين. هذا كان la source تاعو ميشاكرا وصوفيا وكامل، قصر معاهم، قالوا له voilà كاين dossier. دحمة الحفاف. Voilà، dossier lourd. من بعد واش صرا؟ راح قال بالماضي، قال له جمال كاين منا ملف ثقيل منا، رمى بالماضي على راسه. على راسه، voilà. ومن بعد طلع. رمى على راسه باش تشوف بلي باش خاوتي باش تاكدوا بلي اسمع، ويقول لك تاكدوا بلي، باش تاكدوا بلي احنا وشكون. انا par exemple personnellement شكون نحكي في فيسبوك، هادو امور ما قلناش نقدر، parce que شوف هذاك الوقت لو كنت يقول لك كان en contact مع دحمان، en contact مع دحمان. يا groupe ماسنجر. اذا كانت شفاو دقيقه. ماسنجر مع دحمان ومشاكره. دقيقه يوسف، اذا كانت شفاو هذاك الوقت، انا في البدايه كنت نقول ما فيهاش، ومن بعد وليت نقول لهم فيها. علاه؟ Parce que كي كنت نقول ما فيهاش كانوا يطيحوا لي، راك فاهم. وليت نقول لهم خاوتي هاي فيها، حيتعاود الماتش خلاص. شغل يا خو، ومن بعد دخلت هذيك تاع انت خاين الوطن، انتم حركيه. يا اسمع، ما كاش ماتش تعاود في العالم، في ال monde ما الماتش ما يتعاودش، خلاص قضيه الامر الذي فيه. كيفاش يتعاود الماتش يا خو؟ راكم حابين، ومن بعد شغل انا مقول يا خو، كانوا يطيحوا لي في les pages، كانوا يطيحوا لنا. يا سفيان. يا خو، ال tournoi تاع حومه ما يعاودوش ماتش. يا سفيان. ندب، وليت نقول لهم خلاص خاوتي حيتعاود الماتش فيها، خلاص هاكم حابين تعاود حيتعاود، تعاود الشعر. ومن بعد خطره درت لهم live في الليل، قلت لهم خاوتي جاني خبر رسمي بلي يتعاود، وحنا نحرشوا بهم ليك شام يتبعوا البوري والله. ما تمسخرش خلاص، حومه ما اسمع، في tournoi تاع حراقه ما يتعاودش الماتش، تحب تعاود لي انت ماتش؟ Tournoi تاع carrière بيطيطي ما يعاودلكش الماتش. بيطيطي ما يعاودلكش الماتش. كمل لي، كمل. احكم capitaine، احكي. يا سفيان، عباك باللي بالماضي عاود تلاقى مع داك ال journaliste في قطر مور ما كاين والو كدا، في dossier vide كامل. راك t'imagines la réaction؟ ما كانش، اسمح لي، غلط في كلمه، ما كانش dossier vide، ما كانش dossier في الاساس، y a pas dossier. اصلا ما كانش كاين dossier سفيان. ما كانش. هي اصلا ما تقدرش، انت عندك les recours ديرهم 48 ساعه مور الماتش. قبل داروا، اسمح لي، داروا ال recours، اسمح لي، داروا ال recours، ماشي recours، داروا بعثوا شغل تظلم. تظلم، بعثوا تظلم على الحكم برك، هذا ما هذا عادي جدا ويندار. وهنا في هذه الحالات فيها دقيقه هشام، في هذه الحالات تاع التظلم على الحاكم، الحكم يعاقب فقط، سلام عليكم، ما يعني لا ماتش لا يتعاود لا شكون. وراح ال Coupe du monde الحكم. اي والله وراح. اسمع، نزيد لك عفسه. اسمع هاك هادي يا خو، ال problème c'est que la FAF داروا هذاك la réponse، حطوها ب capture d'écran، نحاو les commentaires تماك، الشعب زاد هاج. بعد بالماضي جانا هكا قال لنا بلي درنا ملف تعقيل وقاسم. وشكون اللي حط ال capture في la FAF؟ les captures في la FAF حطوها لابدي، قال صالح بي عبود، قال له قول لفلانه تحطها. حطوها 30 مليون. نزيد نعطي، حطوها على 3 تاع الصباح ال capture، وشارف الدين عمارة مسكين ما مسعوده كان راقد، والله ما على بالو كاع شو صار. واش نقول لك، ما كان راقد، والله ما على بالو. نوض صباح. ناض صباح. صباح القى. ومن بعد ما مسعوده، انا ما كاش واحد غاضني كيما هو يا اخو. مسحوا مسحوا فيه الموس. مسكين. اه، مسحوا فيه الموس، ومن بعد هو c'était شوف ما مسعوده، باش يكون في علمكم، démissionna ما قبل، كان démissionnaire. ما مسعوده قالها لهم بالفم المليان، وقالوها لي مقربين، قال لهم انا واش جابوني البالون ندير ما فهمش. حطوه. ما فهمش، ما فهم، هو حطوه، ما فهمش، قال واش قال البالون، ويلقى الاخر يحاوز فيه والاخر يحفر له. اسمع، السيد c'est un PDG خاوتي، PDG تاع معناتها PDG، président directeur général، ماهوش لعبه. لقى روحو شخص محترم لابس costume. شيكور شيكور. Gestionnaire خويا. C'est un gestionnaire، لقى روحو في الجياحات هادو، عيط، bon عيط، راكم تعرفوا لي من الفواقه، قال لهم انا ما نتمسخروش، c'est quoi ce تمنيك هذا؟ قالوا لي بدي لي هكذا. ومن بعد مور Coupe d'Afrique قال لهم الاخر واش قالوا له، انا نقول قال مسحها فيك وخلاص، مسكين مسحها فيها شغل. ومن بعد remarquez الشعب، parce que دوك نعاودو نولوا للشعب، وهادي نقول هادي شغل، شوف نقول هادي ونطلع frein à main، parce que نرمي روحي دوك وراح نشعل كارو في عيني. الشعب واش ولا يقول؟ ما مسعوده اللي هو رئيس الفاف السابق واسمه شرف الدين عمار، واش ولا يقول له؟ على ما شريتش قاسامه. قالوا له عندك مع ال CRB ما خلصتوش، خلفها لك. حصلوها. كاع les pages، les pages كاع خالصين، راك تعرف. يا خوتي يا خوتي، دقيقة دقيقه، نسمع كاين ناس مازال هاك شغل، واش كنت تسمعوا في الهضره، شغل ماشي مامنه في les commentaires. يا هذا الصوالح صح، كان ال niveau يتكركر لهذا الدرجة وبالك اكثر برك. شوف شوف. هذه المعلومات اللي كاينه، والله غير اكثر اكثر من هكا، ما خفي اعظم. خاوتي، اقسم لكم بالله العلي العظيم الذي لا اله الا هو وحده لا شريك له، غير واش انا نقولوا كاع صرا. انا حلفت لك، انا حلفت بربي، اقسم بالله غير واش انا، يا خو catastrophe كانت. بصح علاش ما هضرتش؟ ما تهدرش، كانوا يطيحونا حركي انت. كيفاش تهدر؟ كيفاش تهدر؟ ما يخرجوا لك البلماضه هذوك. بالماضي خط احمر. Justice من بعد عباك نقول لكم خوتي، بالماضي تلاقى مع الشاف الكبير نهار démissionna واستقبلوه، من تم تفرعن علينا اخو من الاخر. خلاص. من تبدل رحمه ولاش؟ كان امور اكثر، كاين joueurs كانوا يسهروا، كاين كذا، كاين كيما قال لك capitaine ولابدي كان داير لهم طريق. يا سفيان، يا سفيان، كاين même تاع يا هشام، تاع خويا هشام. اصبر خلي capitaine يكمل حكاية. La rose bleue، la rose bleue، السيد غدوه ان شاء الله، كان غدوه ان شاء الله يدخل في تربص، السيد بايت له في la rose bleue، كانوا يباتوا في ولاد فايا. اسمع. خويا يا يوسف، يوسف خويا. وعلى بالو بكلش، وكان على بالو بكلش، وعلى هو على بالو، لابدي كان يكوفي روحو عليهم. الماضي تصر les joueurs ثاني، كانت كاينه هيبة بيناتهم تصرهم شغل، ماشي غير بالماضي، ما نلوموش غير. Capitaine، احكي لهم. مسؤولية مشتركه. احكي l'affaire دويري. سيدي موسى، دخلتوا سيدي موسى، انتم كامل دخلتوا سيدي موسى. دخلت سيدي موسى. صح، كاين l'immeuble، كاين l'hôtel، كاين هذاك l'hôtel اللي باتوا فيه كامل les joueurs، وكاين واحد ال château، ال château ال deuxième اللي ملعق شغل petit château. هذاك ال petit château هذاك c'est الفيلا تاع بالماضي، تما حوايجو تما، كل حاجة تماك، ما كاش اللي يدخل à part هو. يبان هو كان يبات تماك و les joueurs كانوا يباتوا وحدهم. او كاين affaire خرجت هاد الايامات، ما باش تلاقيتو بها، تاع طوبة هذيك، صح كاينه منها، وماشي غير طوبه، كاين. بات في المصلى. بات في المصلى على 3 الصباح، كي ناضوا قبل هذيك، قبل ما يروحوا اللوميه في stage هذا الاخر. هذيك واش صرا؟ شوف، كان بالليلي ومحرز وبونجاح وهذو وعطال وكامل يلعبوا سهرانين، يلعبوا في PlayStation match play مالا، كان الحس بزاف. كاين ماندي وبن ناصر وطوبا تقلقوا، ناضوا هضروا معاهم. بن ناصر وماندي شو عاقلين، خيروا واحد ال côté شو كاع vers. Au fond زعما وين ما كاش الحس ما يلحقهمش ورقدوا. هو جاي un couloir شنابر بعضهم. صح. طوباك شغل كان في la chambre juste اللي قدامي كانوا يلعبوا، ناض ليهم قال لهم يا جماعة، قال لهم شغل 3 صباح شغل ça se fait pas الحس كامل هذا، خلونا نرقدوا. يبقى ضارب مع محرز قال له écoute يعني ما عجبكش الحال روح شوف بلاصة واحدة اخرى وارقد. يبقى 3 صباح لقاوه راقد بقميص تاعو حاكم مدرا وراقد في المصلى تاع سيدي موسى. راقد في المصلى. سايبه.